في لحظات بالحياة ما بتتكرر، والأخص إذا كانت رحلة دراجات نارية، ولما بتعيشها مع رفقاتك على البحر ومع شبة النار ومع أحلى سهرة بتصير ذكرى ما بتنتسى. وطيارة الدرون بتصور من الجو والضحك مملي الدنيا، مشهد الغروب والشروق على الشاطئ أكيد خرافي. خليك وكمل الفيديو لأن اللي جاي أحلى بكتير. موتوفلوق. قررت أنا ورفقاتي نكسر الروتين شوي، شدينا الرحال وطلعنا على شط البحر الأسود. الجو خرافي مع صوت الموج والهواء نظيف. وصلنا عند المغرب، نصبنا الخيم وبلشنا نجهز للشوي والسهرة. ولعنا النار وبلشت الأجواء الحلوة، ضحك سوالف وقصص وحتى دبك ورقص. عن جد حسينا حالنا بعالم تاني. وبشكر قناة حسام موتوفلوق على دعمي بالفيديوهات الجميلة، واتمنى من الجميع الاشتراك بقناته لأن محتوى قناته موتوفلوق ورحلات جميلة جدا. كاميرا الدرون باللقطات تاخذ العقل كأنه فيلم عم يتسجل لحظة بلحظة. آخر الليل كم شاب اجاهم النوم، نصبوا خيامهم وناموا، بس أنا وكم واحد قلنا ما في نوم، ناطرين شروق الشمس. والسهرة كملناها مع أول خيط شمس بيان. اشتغلت الكاميرات ما شاء الله تبارك الرحمن. منظر شروق الشمس من الشاطئ رائع، البحر عم يلمع شيء ما بينوصف. بنهاية الرحلة شباب كملوا لمنطقة شيلة، أما أنا من السهرة تعبت. كانت رحلة جميلة جدا، سهرة شروق وضحك من القلب. أتمنى كل من شاهد الفيديو اشتراك بقناتي وقناة صديقي حسام موتوفلوق، واشكروا على لقطات الدرون الرائعة. رحيم توكلنا على الله. طريق شوي رمل وصعب ما شايفين. هلا هن منين اجوا؟ من هناك. ايوه هاي البوابة. لا والله من هناك، من هناك يمشوا. انا طالع غلط. طيب انت طفيت بنعرف الشي. بسم الله الرحمن الرحيم، توكلنا على الله ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ايوه الحمد لله هاي طلعت على الطريق. الطريق مانو هالقد صعب، بس متور عرض دولاب وهالقد ومليان اغراض من ورا، شنطاي ضخمة. هم هل بما انه بالجي ما كان طريق واضح عتمة، فراح صوره هلا وضيفه للفيديو وحط عليه موسيقى خليه لنهاية الفيديو. مثل ما شايفين طريق ما شاء الله كثير حلو.